سمعوا لي اش غنعاود لكم. ورقة وستيلو عافاكم، ورقة وستيلو عافاكم. هادشي اللي غنقول لكم دابا غتقيدوه وغتخليوه حلقة في ودنيكم. اليوم وحده من les appels ديال les appels privés ديال العيالات اللي كيعيطوا ليا، السيدة ماشي مغربية، بنت الجيران، بداو كنت عارفه شحال ديال الجزائريات كيعيطوا ليا في les calls privés. السيدة جزائرية مجوجه، غنقول فلسطيني سوري عراقي، d'accord، باش نبقاو évasifs، ساكنين هنايا في les États-Unis. مزيان، مع السلام عليكم. عليكم السلام. هي لاباس عليها، خدامه مزيان، عندها un très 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 bon diplôme، مزيان في بلادهم، خدامه من داكشي، ال salaire من داكشي، tout va bien. تلاقاو في واحد المدينة في العالم، كانوا en vacances. المهم هاد les détails هادو ما كنبغيش نعطيهم باش كنبقى محافظة على l'histoire basique ديال مولاتها. المهم نساو ليا les détails كيفاش تلاقاو كيفاش هادي. المهم السيد من النوع اللي très calme، عنده شوية les affaires، داكشي شوية ما فهمتي، داكشي ما مغيش، ما كتعرفيش واش homme d'affaires، واش كيدير البيتكوين، واش كيدير ال trading، واش ما كيدير والو. كيدخل كيسد عليه، كيحل PC، زعما راني خدام. هي ديما محترمه داك le côté اللي فيه، حيت عطيها واحد الشخصيه، عطيها واحد l'image ديال هو راجل، ولكن راه ما كاينش هادو. هي ما صدقت لقات راجل، ياك la classe من خوي، الهضرة بالعبار، فهمتي، عنده واحد الوقار، ومن التحت الكتبة subtitles هو غا حقير، فهمتي. المهم هي غير غيبات في داك l'aspect ديال c'est pas grave، هي عندها الفلوس، ما خاصها التاخير، ما كتحاسبش معاه، خلصت هي خلص هو، صافي دغيا دغيا عام سافروا رجعوا، سافروا رجعوا، تلاقاو، جا لدارهم، patati patata. في عام، عام ونص تزوجوا. مزيان، هو اللي كاين هنا في ميريكان، donc صافي جابها هنايا الميريكان. السلام عليكم. وعليكم السلام. استقبل باللاق ال bébé الاول، استقبل باللاق ال bébé الثاني. هادشي داز في واحد المدة ديال ما مغيزاش هي فاش كدير، واش فهمتي. هي غير لقات راجل مزيان، ما عمرها سولاتو vraiment شنو الغلط اللي كيديرو، ما عمرها سولاتو vraiment اش كيدير في حياته. قالت لك ما خدام، كيقول لها je travaille، عندي mes affaires، وماشي 50 50، 90 10، كتخلص 90%، حيت من بعد كيقول لها le business هاد الايام ماشي تلهيه، مزير مزير هاد الايام. donc هي بوك بربر لك بال salaire ودايره des investissements، ما كتحاسب ما كتحسبش، بحال ماديا بحال كاين بحال ما كاين. المهم راها لقات راجل، الوقار، الثبات، la classe، الحلويات حالتهم، ولكن ماشي مشكل. هي كانت باغا دير الوقار ديالها ووليداتها والاستقرار، داكشي اللي كيكذبوا عليكم به ديال l'image ديال درتي عائلتك مزيان. وكنقول لكم السيد des fois كيجيو هذوك les périodes كيطرى عليه النعاس، كتفيق كتلقاه فايق، كضرب الفيقه د البوله كتلقاه فايق، كتلقاه في الكوزينة كياكل، كتلقاه في الصالون شاد التليفون. النعاس ما هو نعاس، ها هو ثاني سافر غبر واحد شويه، ها هو مشى شاف دارهم، و très famille، très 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 famille. زامل هذا كله زهر. خليني نكمل لك. المهم بقات في حال هكاك، دوزو واحد عامين ونص فيها جواج وجوج ولادات، هي باقا ما كتعرفوش مزيان. حملات بالكشكوش هذيك الكويه اللاروب، سمعوا مزيان. المهم السيد بعض المرات كيجيها في الشكل، واش فهمتي، هي اصلا ما مركزاش ما بين الزواج الزربه وما بين حماله في ولاده، في حماله في ولاده. ما السيد وقور، ما عاطيها اتساع، كيشد يمرمدها شوية في كوية اللاروب وصافي، هما عايشين و calme، ما عندوش. مهم l'image ديال مبنده راجل، الطولة والتجريده والنخوه، ومع داك العرق فلسطيني سوري عراقي، اللحية مطراسيه والشعر راجع اللور زين، فهمتي، وكلشي كيحماق عليه، عائلتها كيحماقوا عليه، هز فلان حط فلان، وهي حتى هي ما مسلكه. المهم واحد النهار ولا كيقول لها مؤخرا، ولا كيدور وكيقول لها انا كنحس براسي ما كنحس بكم معايا، كنحس بيك ما كيدور كيقول لها شوية، عرفتي كيشوف فيها واحد الشوفه ديال خايف منها. السيدة ما فاهمه والو، كيشوف هذيك الشوفه ديال il la craint، il craint sa femme. كيقول لها غتهزي. زعما les enfants، tu veux partir، انت راك ما عاجبانيش، انت مخبيه عليا شي حاجه. قالت لي علاش كتعاود البيوت اسرار؟ هذا انت الحمار غتعرف علاش، انت دابا شوية غتعرف علاش. المهم صافي كتشوفي وكتضحك حيت ما عرفاتوش مالو، ما مركزاش، ما فهمتش. ويدور عرفتي كيشوفها شي شوفات ديال هي دايرة شي جريمه، شككها في راسها. المهم دازت واحد يومين 3 ايام، تاني ناضت من النعاس، واحد من les bébés ناض كيبكي، ناضت خلط رضاعه، عطات الرضاعة للبعلوك، ناضت للكوزينه لقاتو جالس في الكوزينه، رجعت تقول ليه دوز تنعس، هز موس هو ينزل عليها. شروطها، واش كتسمعوا؟ شروطها schizophrénie. Oui، شحال من مرة كتسمعوا حنا عندنا في المغرب شي واحد صفاها المرتو ولولادو، هذاك الشمكار اللي خرج من الحبس في شارلوت بيكال خشى الدريه موس في عنقها، c'était quoi؟ il est schizophrène. راه بزاف بحال البنت اللي كانت حتى هي طلعت معايا privé، عاودات ليا انها تخيلات امها، قال لها راسها ماماك راه غادا للكوزينه باش تقتلك، وبصح امها ناضت للكوزينه وقالت ماماك هي دابا غدوز راه هزات شي حاجة باش تقتلك، ولا تخرج بصح امها من الكوزينه. السيدة ناضت قرجطات امها فكوم الجيران. راكم ما عارفين شحال كاينين ديال الناس schizophrènes. راه schizophrénie الاغلبية كيبداو يتخيلوا ان بصح نيت راك انت خدامه في المخابرات ومصيفطين، كله الاغلبية فيهم c'est le même scénario، المخابرات، ال FBI، agent spécial، مصيفطينك انت باش تقرجطيها ولا باش تقرجطيه. C'est tout، c'est souvent هاد السيناريو. الدريات اكثر من 50 غرزه خيطات ما ماتتش، اكثر من الواعره مازال ما ساليتش. المهم جاو البوليس بعدا شكون فكها، كانت معاهم في الدار واحد، باش ما نعطيش les détails، المهم في الدار كان شي انسان اخر معاهم في الدار، d'accord. بقات تغوت تغوت حتى هذيك la personne X معاهم في الدار في واحد البيت في ال couloir اللوراني فاقت وجادت فكاتهم، عيطوا للبوليس، l'ambulance وداك الشيء. جاو البوليس داوه السبيطار ديال الحماق، حيدوا ليه الوراق، حيدوا ليه داك الشيء ديالو، المسائل ديالو. هي هزت داك الطاش من الدراري اللي والده، رجعت بحالها الجزائر. كتسمعوا مزيان؟ ما عرفتش قال لها راسها، هو عطاو هذاك ديال provisoire بسميتو بديك اللعيبة في رجليه باش يعرفوا فين كيمشي وفين كيجي. دازت عام، هي اش قالت بعدا؟ كذبات على البوليس. اش قالت لهم؟ ما بغيتش نقول هاد les détails باش ما نفرش الفيلم ديالها. كذبات واحد الكذبة كبيره، elle l'a protégée، كذبات واحد الكذبة بدلات السيناريو كله باش الراجل ما يدخلش للحبس. La déposition دار ديالها اللي عطات البوليس عطاتها ما عندها حتى علاقة بالحقيقه. قالت حاجة اخرى، قالت انه هو كان باغي ينتفر وهي بغات تحيد ليه الاله الحادة من يديه، وبقاو كيتجابدوا هي باش تشربط لها الحمى. Donc سدوا عليه غير في سميتو وداروا ليه داك اللعيبة aussi حيت بقى عندهم je pense شك ولا شي حاجة. المهم قانونيا السيد صافي حيدوا ليه المسائل. شدوا في راسكم، دازت عام ونص، السيدة هزت ولادها ورجعت لعندهم. قلت لها دابا في امريكا نفيقوا الصباح نسمعوا مرا مغربية قتلها راجل امريكا، هو عنده الوراق امريكاني. ودابا معيطه تسولني كتقول لي اختي اش غندير، حيت قلت لها كياخذ الدواء، قلت لها كياخذش الدواء. رجعات معاه هي، قلت لها داكشي اللي سمعنا تاني هادي واحد 6 شهور، امريكاني وامريكانيه هادو ديال هنا، خلات جوج بنيات بس شو الاخبار، خلات البنيات مع باهم، رجعات لقاتو قرجتهم deux filles. واش سمعتو هادي؟ قالت لك ما عندهم حتى مشكل هنا في ميريكان هادي 6 شهور، ما عرفتش واش اينا État من les États هنايا. المراة خرجت تقضي شي غرض، خلات البنات 6 ans et 8 ans مع باهم، رجعات لقاتهم مهتولين. رجعات معاها البنات depuis quelques mois، وقلت لها واش كياخذ دواء؟ قالت لك لا، il prend pas. كان خداه في هذيك la période الاولى ملي كانت هي مشات، قال لها خديت الدواء ودابا il se sent très bien. شوفوا تخرج العينين، non، il se sent très bien، ولكن انا خاطري كيقول لي غتوقع شي حاجه. ايوا دابا كي غندير في الدراري؟ ما نقدرش نخرج الدراري sans l'autorisation de باهم. راه دابا غاتكون كتقراكم، كتبوا لها الراي ديالكم بلا معيور، كتبوا لها الراي ديالكم بلا معيور. قلت لها راه غادي غتفيقي واحد النهار ما غتفيقيش، غيصفى لك انت والدراري. شحال من وحده كدير la même chose، شحال من وحده كدير نفس الشيء، كترجع مع le schizophrène. وحق راه كتقراكم تكيسوا على les schizophrènes، c'est un traitement à vie، ما يمكنش يتحبس الدواء عند les schizophrènes، كيتحبس الدواء كيديروا جرائم. تخيلوا il ne prend. رجعات عند le mec اللي غير قلت لها انت غادي نسمعوها، جزائرية صفاها ليها راجلها في الولايات المتحدة الامريكية والدراري. قلت لها انا خاصها تاخذ محاميه وتقول لها الحقيقة انها خافت لي يحيدوا لها الولاد، ودابا dans tous les cas كي غدير. قلت لها خاصك تشوفي محاميه وتعاودي لها la vérité، وهي خاصها تعاود تحل le dossier وتقول la vérité انه il l'avait attaquée، c'était pas هو كان باغي ينتفر وهي جرا حيدات ليه الاله الحادة من يديه. دابا من غير elle se met en danger، elle se met en danger هي و deux enfants، ماشي deux، انا قلت deux باش نرونا عليكم صافي، 2 3 1 عندنا غرض، المهم les enfants. معروفين بعدا بزاف كيبغيوش ياخذوا الدواء، عندهم مشكل مع الدواء، ما كيبغيوش ياخذوا الدواء تماما. قالت لكم خديجة هو معذور لان حالته معروفة، وهي شنو عذرها؟ قالت لك ما قالت لك بقى فيها الحال، بنتها كتبقى تقول لها با daddy، I wanna see daddy، كتبقى تقول لها daddy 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 daddy، وهي بقات فيها البنت وهذوك الاخرين اللي والده، واخا كان داكشي صغيور. المهم شوفوا ملي تشوفوني كنرون هاد les détails غير عرفوا باش نحافظ على l'histoire الاصلية، ما تبقاوش ديوها في هاد les détails. عطي انا خذوا العبرة بالقصة. تخيلي سلام. سلام مايا، ça va؟ انت فايته طالعه معايا؟ لا عمرني. مرحبا بك. شحال عندك من عام؟ عندي ما بين 24 و 26 عام. d'accord. كتعيشي في المغرب ولا برا المغرب؟ لا انا في المغرب. وخدامه ولا ما خداماش؟ si خدامه. مجوجه ولا ما مجوجاش؟ لا ما مزوجاش. واخا حبيبه ديالي، شنو المشكل ديالك؟ عندي واحد المشكل في الخدمة. d'accord، شنو هو؟ التحرش. ايوا. ما عرفتش شنو نقدر ندير. كتدخلي سوق راسك انا مستريسه شوية. كتدخلي سوق راسك وما كتعمري مع حتى شي واحد، وقلت لك خاصك ديري البائسة الحزينة. زعما راني داخله سوق راسي وكلشي. ما يمكنش تكوني داخله سوق راسك وكلشي وعاطيه المساحة فين يتصارع عليك شي واحد. كل مرة كنكون بحال هكا دايزه وعلى ترمى عندك. وعلاش ما مشيتيش درتي المسائل القانونية؟ هذا سميتو التحرش في الخدمة، كاين خاصك تمشي كديري المسائل القانونية ديالك. واحد غادي تربيه حتى حنا يبقى يهضر معاك. وشنو هي الخدمة اللي كيقول لك شي واحد فيها وعلى ترمى البير؟ شنو هي الخدمة هذه اللي فيها وعلى ترمى؟ سربايه؟ لا، اللي خدامين معاك. انت كتخدمي vendeuse؟ oui. وال client كيدخل كيقول لك ناري على ترمى. Non، ماشي client. اللي الدري خدامين اللي معايا. معاك. خاصك تكبري الموضوع، تكبري وديري الشوهه في الخدمه، حتى حد ما غيبقى يعاود يتسلقط عليك. واضح الموضوع؟ هذاك لا؟ الشيء كنفكر في هذاك ال plan اللي كتقولي ديال واه. لا، غادي تمشي غادي تكبري الموضوع، غتكبري الموضوع وتحضري ديري المسائل القانونية ديالك، حيت في وسط الخدمة ديري ديك الشوهه ديال الزنقة ما خداماش. اه بصح. شو هاد الزنقة في بلاصة الخدمة ما خداماش، غتسمي انت اللي ما احترمتيش الخدمه، هو ما احترمش. خاصك تتبعي المسائل القانونيه. واحد غادي تربيه حتى حد ما يبقى يهضر معاك. بصح. شي سؤال اخر؟ لا، هذا هو المشكل اللي عندي. سيري حبيبه ديالي كبري الموضوع عند ال RH، سيري ال RH دوي معاها. ياك عندكم ال RH؟ لا ولا؟ كاين. ايوا سيري حبيبه عند ال RH. شنو، علاش ساكته؟ OK مايا، شكرا، بارك الله Bisous. فيك، bye bye.